السلام عليكم، هيا الاحباب الكرام، نتمنى الله تعالى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم عندنا هاد les bielles frein عوجه، غنوريكم اسهل طريقه باش دريسيوها. بسم الله. قرب السيوس واحد شويه، قرب السيوس. قرب هاكا المشاهدين، وريو احسن طريقه. ديروا بحال هكا تساعدوا معاه باش ما تهرش. ايوا الشويه هكا نعوجو واحد الشي من هنا. هادشي سبابو هي الطيحه بزاف، كطيح به بزاف. ديال واحد الاخت كليانه ديالنا. ولا تحضر على اصلها. المهم ما تنساوش على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ما تنساش المهم المعلومات تنال الاعجاب ديالكم ان شاء الله تعالى، وما تنساوش على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم.